الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وقال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ارض عن الأربعة الخلفاء والأئمة الحنفاء خصوصا عن إمامنا في التحقيق خليفة رسول الله أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعن مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعن جامع آيات القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعن أسد الله الغالب مظهر العجائب والغرائب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وعن الستة الباقية من العشرة المبشرة الذين بايعوا نبيك تحت الشجرة وعن أمي نبيك خير الناس الحمزة والعباس وعن الستين النجرين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعن أمهما وجدتهما وجميع أمهات المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر ساكر الموحدين وجيوش المسلمين وهلك الكفرة والمشركين اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وخرب ديارهم ودمر دمارهم واجعل أموالهم وأدخالهم غنيمة للمسلمين اللهم اجعل حالنا ومآلنا خيرا لنا في الدنيا والآخرة عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأتم وأعظم أكبر